شوف، راه تندوي واش نعطيكم ideas ديال بزاف ديال الامور اللي تقدروا تخدموا بهم، فهمتوني؟ راه الا بغيتي تلقط راه غتلقط شي لعيبات اللي غينفعوك، تقدر تخدم بهم، فهمتوني؟ راه غير هاد ال influencers، يكون عندك شي compte تيك توك ولا شي compte انستغرام، عاد تيك توك par exemple، دير اي comment في هذا الفيديو هذا وغيوصلك guideline فيه كاع ال details اللي غتحتاج باش انك تخدم بال AI في ال content creation. واش بقى دير به تيك توك شوب في UK، USA، a lot of مع ال affiliation you're gonna make a lot of money guys، فهمتوني؟ غير بهاد اللعيبات هادو، وكاين واحد 90% ما غاديش يعرف بنادم باللي it's AI. علاش؟ حيت really really realistic. تخدم شي افاتار ب Midjourney ولا ب Gemini وتكاد داك ال realism ديالو. راه Higgsfield، ما عرفتش كتسمعوا بها ولا لا، وخرجت مؤخرا واحد الموديل تيخلي ال skin high realistic. وهاد اللعيبة راه حنا غندويو عليها في ال process ديال كيفاش تكري content في ال AI باش يكون عندك really good content.